ولا؟ معاه. لا لا، انا كابره معاه. وما تيقيش يا الهبيله، ما تيقيش، ما كاين لا كابره لا. كنقول لك تفاداو هادشي كامل وتهناو. اش داني انا نمشي عندها؟ اختي لا بغاتنا تجي عندنا، ما نمشيش عندها. اختي لا بغاتني راه كاينه دار بانا اللي كتجمعنا، تجي تشبع منا. اما ما نمشيو عندها، هذيك راه دار ولد الناس. خلو ولد الناس الثقه، بغاها يجيبها لكم. بقاو ديروا خيطي زيطي العيالات. فرزتك هذيك. سمع، نصح العيالات، دار الزوجية ماشي اوتيل ولا ماشي قاعة استقبالات. اللي بغات شي حد، فاش كتكوني مجوجه، خصوصا في دارك، ملي كتكوني مجوجه كتكون خصوصية واحدة اخرى، كيكون واحد الجو واحد اخر، ماشي جو عائلي. هذا مراة وراجلها مجوجين، عندهم خصوصية ديالهم، يعني تمشي بال rendez-vous وما تطوليش عليهم، لحقاش هما عندهم مع ولادهم، كيبغيو يهضروا مع ولادهم، كيبغيو يديروا شي حوايج، كيحشموا منا. علاش اختي انا نجي نعصرها في عباد الله ونبقى ناشر زكا عندهم؟ لا، جيتي صله الرحم زوينه، ولكن صله الرحم خفيفة ماشي ثقيله. ما تجيش تجيبي بالك. كون ديك معايا. ماشي عليك انت، راه كنصح الناس ماشي بالدار. انا ماشي سوقي فيك انت، انا عاي من خلالك ملي شفتك هكا عند اختك كنقولها للناس باش البنات يفيقوا. فهمتك. داري صافي قهوه، والله يعاوننا ويعاونك. ما تبقاش اختي نشره. راجل اللي غيجي، واش انا راجل يدخل من الخدمة يجي يلقى اختي منشورة ولا ومالف يدخل يدوش ولا مالف يدخل يحزق ويخرا ويدخل يلقى الدار عامره؟ ولا انا راجلي راحت راجلي هي المهمه. انا ما تزوجت بهاد ولد الناس، ما تزوجت بهاد ولد الناس ولا هاد بنت الناس الا باش نلقاو راحتنا بجوج، ماشي حنايا ما مرتاحين وجا خاطي زيطي بيط بيط. اويلي، خلوا الناس يرتاحوا مع راسهم، فوتوا الناس وما يرتاحوا. ما حدكم لاصقين فيهم راه ما عايشينش مزيان، خصوصا دوك العيالات اللي كيجلسوا يعاودوا. راه كاين شي مرة الله يستر كتعاود حتى كيطرا في بيت الناس، كاين شي مبهدلات هما خصو علاش يخيطوا. بقاو تسولوني كي كتهضر على راجلها. عارفه راه. سكتي. كتهضر على راجلها، تهضر على الصير، تهضر على ولادها. كاين شي عيالات خصهم يتخيطوا لهم الفم، كتقول كلشي. داركم راه بحال البنكه. واش كاينه شي بنكه كتخرج اسرار ديالها؟ واش كاينه شي بنكه تعطيك الرقم شحال عندك د الفلوس؟ لا، دارك بحال البنك، ما يعرف راسك شنو دايرين. تعلمي انت الصمت وعلميه لولادك، لحقاش فاش كيشوفوك ولادك بلا بلا، منين كيجيبوا الولاد ديك التبرقيق؟ كيشوفوك انت راه جالس حداك، انت كتعاودي للجاره، كيخرج حتى هو يعاود عليك، كيولي حتى هو يعاود. يعني هادشي راه des détails. صافي نضحك معاها كي دايرة لاباس. ايوا الله يصحب. صيفطوا لي الهدايا اصدقائي. صيفطوا لي الهدايا تا انا وي. غد ليه فيق الصباح وج الزبالة سكوت تقاود لداركم، فوتي اختك عليك، خليها جالسة مع راجلها. تلقاي اليوم راس العام عنده repos، بغا غير يتبرع شويه، جاية وحله ليه انت تما مادة وجهك. ما يقدر حتى يتبرع اليوم، ما يقدر بنادم حتى يوحوح على خاطره معاكم. الله يلقيها عليكم. والله الا حتى راس العام هي عاد جاية، حتى الناس بغاو يبداو السنة جديدة فرحان، جاية مادة وجهها. سير لداركم. انا البارح خوتي جلسوا عندي حتى 5 الصباح كنلعبوا داكشي، وفي الاخر كلها هز طوموبيلتو، ما بات عندي حتى واحد، كلها بات في دارو. ما باتوا عندي ما بت عندهم. صباح الصباح حتى واحد ما لقيناه. ايوا هكاك. صافي اصلا سالات الجولة محاولة. وتهلاي لي في راسك وتهلاي في ماماك وتهلاي في اختك وجمعي لها الدار. جيتي ما تبقايش ناصر، سيري حكي لا جمعي. حكي لها الطواليت، عاوني اختك غير تبقاي تخط الوالدين. جيتي بعدا جمعي لها غير الدار، ديري فيها غير خير. بيزا. يلا سلامه، يلا سلامه.